السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. كيف الحال الأخوات؟ إن شاء الله تكونوا بخير وعلى خير وفي تمام الصحة والعافية. كيف دايرين؟ لاباس عليكم؟ كيف دايرين وليداتكم والأحباب ديولكم؟ إن شاء الله تكونوا بخير وعلى خير. اليوم إن شاء الله غادي نحضر معكم واحد الوصفة، واحد الوجبة ديال العشاء صحية، كتفيد الناس اللي فيهم الرواح اللي كيكحوا. فما عليكم غير توجدوها وتتبعوها، وإن شاء الله غادي تلاقاو عليها العلاج إن شاء الله بحول الله. وحتى الناس اللي ما فيهمش الرواح ولا اللي ما فيهمش الكحة، بإمكانهم يستعملوها في هاد الوقيته ديال الشتاء. كتدفي الجسم بواحد الطريقة اللي رائعة. غنحتاج ان شاء الله في هاد الوصفة واحد نص اطرو ديال الحليب، وبامكانكم تعملوا اطرو. غادي نزيد عليه ان شاء الله حب رشاد، وانا درت حتى الصانوج. بامكانكم تخلوا على الصانوج. الناس اللي ما تتعجبهمش البنه ديال الصانوج، راه حب رشاد كافي. غتعملوا واحد 2 معالق ولا 3 المعالق ديال حب رشاد، غتضيفوهم ان شاء الله على داك الحليب. الأخوات، هاد الوصفة راها رائعة رائعة للنساء والرجال. حب رشاد راه غني عن التعريف، راه معروف سبحان الله. الفوائد ديولو راها كتيرة وكتيرة بزاف، سواء للنساء ولا الرجال. المهم غادي نضيف هداك حب رشاد على الحليب وغادي نحرك. بالنسبة كنعاود نقول لكم، الصانوج راه كيعطي واحد النكهة اللي شوية قوية، بإمكانكم تخلوا عليه. غادي نحرك هادوك الحبيبات مع الحليب حتى يتجانسوا، ونمر ان شاء الله باش نضيف المكون الثالث. كيف ما كتشوفوا هنا عندي 3 البيضات. غادي نبدا نهرس ببيضة ببيضة ونخفق ونكبهم على الخليط اللي عندي. غادي نضيف البيضة الأولى ونمر باش نضيف البيضة الثانية. كيف ما كتشوفوا راه عندي 2 بيضات روميين وبيضة بلدية. انا ما قصدتش نديرها، غير كانت عندي واحد بيضة بلدية وهي لي بيضة الدجاج و2 بيضات خديتهم. ليكم الاختيار، بإمكانكم ديروا بيض رومي أو لا ديروا البيض البلدي. غير هي البيض البلدي عنده فعالية أكتر وفيه فوائد كتيرة وكيكون طبيعي 100%. وكانت هذه هي ثالث بيضة وهي البيضة الأخيرة. غادي نبدا نحرك ان شاء الله المكونات مع بعضياتها. كيف ما كتلاحظوا معايا اللون ديال صفار البيضة البلدية كيف تيبان فوق الخليط. سبحان الله، هذا كيعني انها بيضة طبيعية 100%. من بعد غادي نرفع الوصفة ان شاء الله على النار. غادي نرفعها ونبقى تنخلط بشوي بشوي باش ما يلصقش لينا البيض في قاع الكاسرونة وما يتحرقش. وحتى هداك حب رشاد ما يتجمعش مع بعضياته، ونبقاو مره نحركوه نحاولوا. هو غادي يتجمع، غادي تلاقاي بعض الحبيبات مجموعين مع بعضياتهم، ولكن الا خليناه ما حركناش غادي يتجمع تقريبا كله في القاع. كيف ما كتشوفوا راني ضفت الملح واخا ما ذكرتهاش. ضيفوا المليحة حسب الذوق، وبإمكانكم ديروا حتى الإبزار إلا كان تعجبكم الإبزار. كيف ما كتشوفوا هذه هي الوجبة من بعد ما طابت. راه كنبقاو مستمرين في التحراك باش ما يتحرقش لينا البيض في قاع الكاسرونة. وهذه هي الوصفة، وهذه هي الوجبة الغنية، الغنية جدا كيف ما كتشوفوا معايا.
ما نعاودش لكم شحال بنينة. بالنسبة لإمتى خاصها تكال قبل النوم. قبل النوم يعني تكال وندخلوا مباشرة للفراش. ممنوع شرب الماء من بعدها، بإمكانكم تشربوا الماء قبل، أما بعد لا، يعني واخا تحسوا بالعطش ممنوع منعا باتا تشربوا الماء من بعد من هاد الوجبة. هاد الوجبة إن شاء الله أراها مفيدة جدا للنساء والرجال. بالنسبة للأطفال بإمكانهم يتناولوها، ولكن تكون نسبة حب رشاد قليلة، قليلة على هاد الكمية، تكون قليلة على هاد الكمية. أنا كنقولها وتنعاودها، بالنسبة للأطفال حب رشاد خاصو يكون قليل على هاد الكمية. وإلى هنا غادي يكون الفيديو ديالنا سالة، ما سخيتش بكم الصراحة. كنتمنى ان شاء الله الوجبة ديال اليوم والوصفة ديال اليوم تعجبكم وتنال استحسانكم. إلى هنا غادي نودعكم ونقول لكم السلام عليكم ورحمة الله وبركاته.